تزهر البركوس. اليوم عندك فرصة كبيرة باش تسلك أمورك الكل، غير توكل على ربي وسلم أمرك بين يديه. النطاح نعرفك رزينة وذكية وتفهم في الوصول، ما لو صعبالك وفهم الأمور قبل ما تحكم على أي حاجة، على خاطر زربة راهي مش باهية. زينة وعزيزة صحيح الصحة تواتيك، أما ملابيك ما تتحلش في العريض، وتحفظ على لياقتك البدنية، وامشي براينس بكري كي قالوا، تغدى وتهدى، تعشى وتمشى. يلقى بروس يا خيا اللون بعد القضاء بدع وزيت والغش اللي صار أما ماذا بيك أنت خمم قدام الصيد يا خيتي مصفى قلبك ومحنه دي معاتي الثقة في العباد ماشي في بالك الناس كل كيفك ليه للا الدنيا تبدت ولازمك ترد بالك الصبيه يا خيتي الحمد لله عليك رجعتنك الضحكة المزيانة وسمعناك الصويت راهم متوحش والزهو والجو معاك أيام اللي اختنا من الغش ورجعنا كيما نعرفوك البسكولة نعرفك حقاني وما تظلم حد وكلمتك ديما حاضر وتقولها ما غير خوف صحيح تخليك ديما هكا العقربان انت يا عز الناس بحبوح والباب الله والناس الكل تحبك أما في الدنيا هذي عز نفسك تصيبها التريبولات قالك أضحك مع لي غدرك حتى تواتي ليه ملادي ما خليك رزين ودمك بارد وتو ربي يكشفهم على حقيقتهم إلا عتروس في الدنيا هذي ما تعرف العدو مصديق كان وقت الضيق ما لا أصبر وعطي روحك شوية وقت تو تعرف برشا حاجات السو يقلك أضرب الحديد وهو صخور ويزي من البخر وزرب لي روحك انهار هو راح يمعلم ولد البحر كلك سر وكمون وعليك إيش باش نقول على هالزين والعين تبارك الله عليك وإن شاء الله ربي يخليك لما عليك زينو عين زينو يقتل يعجبني يا وين بالنار وحارقني هدف النهار مع أنهار وإن شاء الله صبحكم كنوز كي تزهر